بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين والعقاب على الظالمين، والصلاة والسلام على رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أصحاب السادة، أمير الشريعة، ومعشر العلماء العظام، ومعشر المؤمنين والضيوف الكرام، كما نشاهد أن الظلم قد انتشر في كل عالم، فالكبير يظلم الصغير، والقوي يظلم الضعيف، والرئيس يظلم الجمهور. نسي الناس أن الظلم فعل مهلك وعمل مضر وخصلة قبيحة وعادة سيئة، والظلم يجلب النكبات والمصائب ويدفع حياة الناس إلى جحيم وشقاء وكدر وبلاء. وقد توعد الله الظالمين بالعذاب الأليم والعقاب الكبير والنكال الشديد، فقال: وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وقال: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. ونبهنا الله سبحانه وتعالى بقوله: ألا لعنة الله على الظالمين، وبين أن الظالم مبتعد عن الفلاح والنجاح في الدنيا والآخرة ومحروم من الهداية، فقال: إنه لا يفلح الظالمون. وقال: إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وكذا روى مسلم في صحيحه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون من المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياه فطرحت عليه ثم طرح في النار. أيها الحاضرون الكرام، قد تبين لنا أن نتائج الظلم عقاب وعذاب وخسران وهلاك، وكذلك السكوت على وقوع الظلم فهو أيضا ظلم شديد، والمساعدة في الظلم والطغيان نكبة ومصيبة، ويكون سببا مباشرا لعموم عقاب الله على الجميع، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب من عنده. أيها الناس، كما أنتم تعلمون جيدا ماذا يحدث في فلسطين، واعلموا أن الإسرائيليين ما يرتكبون به في أرض فلسطين على المسلمين العزل والأبرياء هو ظلم شديد لا يعبر، وإنهم دنسوا الأرض المقدسة والمسجد الأقصى، وقتلوا النساء والأطفال، وقصفوا المباني، وهدموا البيوت على رؤوس أهاليها بغزة، ودمروا المستشفيات مع المرضى والجرحى والأطباء. ولكن الناس في هذه القضية قلوبهم شتى وأحوالهم مختلفة، والعقلاء صاروا سفهاء، والأقوياء تحولوا إلى ضعفاء، وحاملوا لواء الأمن أصبحوا مساعدين للظالمين. تغيرت المعايير وانقلبت الموازين وانعكست القوانين، وجعل المظلومون هم الظالمون والظالمون هم المظلومون، وأهل الحق ساكتون صامتون وفي أوطانهم مطمئنون، وأهل غزة يظلمون ويقتلون ويخرجون من ديارهم وأبنائهم. ومع كل ذلك هم يعدون الظالمين في الإعلام العالمي. أيها الناس، أجيبوا، أليس هذا بظلم؟ نعم
إنه ظلم كبير لا يعفى ولا ينسى أبدا. فعلى كل مؤمن فيه رمق الإيمان، وعلى كل مسلم يؤمن بيوم الميزان، بل على كل إنسان يحترم الإنسانية أن يقوم ضد ظلم الإسرائيليين المتطرفين والظالمين الماكرين والخادعين الغاصبين، وأن يقوم ضد سيطرتهم على فلسطين بكل ما يستطيع من العمل. وقد صدق من قال إن نكبة فلسطين قد أدخلت على كل بيت من بيوت المسلمين حزنا عميقا وحسرة وأسى، وإن كلمات التفجع والرثاء على القدس تكتب وتنطق اليوم بالدموع والحسرة فقط. ولكن اعلموا أن البحار إذا جرت دموعا واجتمع العرب والعجم على البكاء وحيدا وجماعيا، فإن هذه الدموع لا تنفع ولا تنقذ الأقصى والقدس. ولم يسبق لأمة من الأمم أنها استطاعت أن تحول الهزيمة إلى نصر بالبكاء وحده دون أن يدعم بالعمل. فهل استطاع الفاتحون الأولون وعلى رأسهم الفاروق القائد أن يفتحوا القدس بالبكاء أو بالكلام فقط؟ إن الفاتحين الأولين من المسلمين وعلى رأسهم صلاح الدين الأيوبي رحمه الله كانوا يجودون بأموالهم وأنفسهم نفيسهم وغاليهم في سبيل الله، وكانوا يرجون إحدى الحسنيين الشهادة أو النصر، وكانوا يسعون سعيا جميلا في هذا الباب. بعد ذلك جاء نصر الله فاعتبروا يا أولي الألباب. اللهم قنا من الظلم واحفظنا من كل سوء ومكروه ودمر الظالمين وانصر المظلومين، آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إن الله تعالى هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.